السلام عليكم، اهلا وسهلا. نتمنى ان شاء الله تكونوا كلكم بخير وعلى خير، وهذا الفيديو تلقاكم في اتم الصحه والعافيه. اليوم جيتكم موضوع ديال كيفاش كومون مونطري لا موتيفاسيون في لونترفيو، يعني كيفاش كنبينوا راسنا باننا حنا مهتمين بلوفر دومبلوا وحنا بغينا هذاك لو بوست فريمون، حنا موتيفي باش ناخذوا هذاك لو بوست، ماشي غير بغينا باش ندوزو لونتروتيان ونمشيو، ولا غير باش نبينوا راسنا باننا قدرنا نوصلوا لونترفيو، مي فريمون بغينا ناخذوا هذاك لو بوست ونكون انا لو ميور، انا لو سولوي كي دوا يت سيليكسيوني، انا اللي نستحق هذاك لو بوست يتعطى ليا. الوغ كنحاول قبل ما نمشي مع لي ديتاي كنتمنى انكم ما تنساوش الاشتراك في القناه، دعمونا بالجيم ديالكم، خليو لي كومونتير ديالكم، شنو فين وصلتوا، واش عندكم دي كيستيون، واش يعني لي سوجي واش كيهمكم ولا ما تيهمكمش. كنتمنى اوسي انكم تبارطاجيو مع الناس صحابكم وحبابكم، لعل وعسى يفيد شي واحد ولا يستافد شي واحد من هاد لي زانفورماسيون. اي ما تنساوش ليا تضغطوا على الجرس باش يوصلكم كل جديد وقت ما تحط. الوغ من بين الحوايج اللي كان يعني في هاد لا فيديو هذه غادي نحاولوا ما امكن اننا نهضروا على كيفاش نيفيتيو، كيفاش نقدموا راسنا، ولا كيفاش نبينوا الانتيغي ديالنا لهاد لو بوست هذا، كيفاش نقدروا كيفاش نبروزونتيو لا موتيفاسيون ديالنا، حيت ما خصناش ماشي غير بغيت نخدم في هذا لو بوست هو اللي كيبين بانك فعلا باغي تخدم، مي il y a des façons ou bien des expressions qu'on peut utiliser pour le montrer ou bien le démontrer. Alors كاينين دي زيرور اللي كنتفاداوهم باش انا ما نطيحوش فيهم لو مومون دو لونترفيو باش نقدروا ناخذوا هاد لا شانس هادي. الوغ بيان سور باش نبينوا لا كومباني باننا اوني لا بون كانديدا، اوني تري انتريسي، خاصك تهضر على لا كومباني بنفسها، يعني تكون عارف عليها لم واحد المعلوم عدد ديال المعلومات يكونوا خديتيهم على لا كومباني. كتهضر على مثلا كتبين بانك انت بغيتي هماتك تخدم في لا كومباني اكوز دو سون هيستوريك، اكوز دو بحال هكا تقول مثلا لي برودوي لي سيرفيس اللي كتناولهم صافي كيلك شوز كي فوز انتريس بلوس، ou bien لو سيكتور داكتيفيتي اللي هي خدامه فيها مثلا تتليي مع البروفيل ديالك، ولا كدير مثلا الميتي الحرفه اللي انت عندك غادي تبروفيها وغادي تقدمها لقدام، يعني تافونسي فيها ولا تطورها بالعمل ديالك في هذا لو بوست هذا، حيت كتعلق تتلي الخدمه مع لو بوست ديالك مع الميتي ديالك. ولا مثلا عندك دي بروجي بروفيسيونيل او بيان دي بروجي دو كارير اللي غادي تطورهم في او سان دو سيت كومباني، كتبين راسك بانك عندك دي كومبيتونس اللي هما عندهم علاقه بهذا لو بوست هذا. بيان سور لو مومون باش كتبين باش كتهضر على لا موتيفاسيون ديالك، خاصك تبين بان لوفر ça vous intéresse، وغادي تبازي راسك على اشنو الحوايج اللي تيراوك في لو مومون فاش لقيتي الاوفر. مثلا لا بروميير فوا كو جي ريفو لوفر فيها هاد لي طاش وهاد لي كومبيتونس اللي نتوما طالبينهم، انا جو فوا كو جو سوي كيلكان كي هاد لي كومبيتونس هادو، و سي اون فالور، سي با فالور اجوتي مي ce sont des compétences principales pour le poste. يقدر يكونوا دي كومبيتونس اللي هما فالور اجوتي كوميم، يعني اللي كتزيد اضافات لهذاك لو بوست وغتعاون في تطوير هذاك لو بوست، مي لي بلوز امبورطون هي انك تهضر على لو بوست طونك تيل، وشنو عندك انت في الدوسي ديالك اللي هو اساسي، ماشي هو لي زاتو نو. بيان سور لي زاتو مزيانين يكونوا، ولكن منين يكون هذا برينسيبال ولا هاد لا كومبيتونس الي برينسيبال، بحال مثلا اون فادير واحد انفورماتيسيان مشى يخدم في واحد لا كومباني ما لقاش الخدمه في الدومين ديالو، ولكن هذاك لو بوست هذاك بالضبط فيه واحد فيه لي طاش
اللي هما متعلقين بلي ريباراسيون ديال سي با لي ريباراسيون مي ils sont plus liés en domaine de l'informatique. alors نتا عندك ديبلوم de l'informatique عندك اكسبيريونس في الانفورماتيك alors غتهضر في هذاك غتلي هذاك الاكسبيريونس ديالك الاكسبرتيز ديالك لي كومبيتونس ديالك كلهم غتليهم مع داك الاوفر مع داك لو بوست اللي بغيت نقول. Alors, ما عمرك تقول أنا je suis motivée pour le poste sans dire sans donner des explications ولا بلا ما أنا بغيت هاد لو بوست هذا عجبني ولا ما تقولش بأنه هو عجبك غير هكاك وتسكت ولكن قول إلا قلتي أنا عجبني خاصك تعطي غيزون علاش عجبك اشنو الفائدة شنو اللي غتستافد منه انت وشنو اللي غنستافدو منه حنا فهمتيني يعني غادي تعطي لومبلويور دي غيزون كونفانكونت اللي غادي تفيدك انت وتفيدهم هما. عندي واحد deux exemples de façon pour dire que je suis intéressée pour هذا. عندك تقدر تقول مثلا je suis content d'avoir été contactée parce que ce poste m'intéresse vraiment et vous donner la raison. L'autre exemple que j'ai hâte de vous rencontrer afin de vous présenter ma candidature de vive voix. يعني كتبين لي بأن قبل ما تجي نتا لا سيونس ديال الرونديفو ديال لونترفيو ولا قبل ما دير لا بريزونطاسيون ديالك في لونترفيو سوا اون بيرسون او بيان بار سكايب غادي تبين بانك في هذيك لا فاصون هذه كتبين هذه تتكتب في لا ليتر دو موتيفاسيون. La lettre de motivation كتبين بأنك انت vous êtes vraiment intéressé ou vous attendez, vous avez hâte d'avoir cette personne-là pour leur montrer votre candidature, tout ce que votre bagage, vous allez le mettre sur table comme des pièces ou bien des points. Et eux, ils devraient, bien sûr, vous allez juste à pointiller sur les points là, mais هذا ما تعنيش أنهم راه ما شافهمش هو في السي في مي كوميم ملي كتلي لي كومبيتونس اللي عندك ولا لي طاش اللي درتيهم ولا لي فورماسيون اللي درتيهم مع الاوفر ça donne une grande valeur à votre candidature. وكتبين بانك انت لو في ديال انك انت كتبين هاد لي زانفورماسيون كتابوي على هاد لي زانفورماسيون كتبين بانك انت vous êtes vraiment intéressé لهاد لو بوست هذا et vous êtes capable de donner plus par rapport à ce poste. Pardon. Alors, lors de l'entretien, il vaut mieux, comme j'ai déjà mentionné pour plusieurs fois sur les vidéos précédentes, من الأحسن أنك تجي 10 دقائق قبل لأن ملي كتجي 10 دقائق قبل كتفيدك انت لانك ترتاح وكتاخذ نفس وكتنظم مسائل ديالك ولكن في نفس الوقت كتعطي واحد لامبريسيون لومبلويور ملي كيشوف واحد جا في الوقت ولا جا قبل الوقت يعني كيقول هاد السيد هذا لي بونكتويل. لا بونكتواليتي راه هي اهم حاجه في كل حاجه صراحه. bien sûr ça leur envoyer un message positif يعني كتصيفط لهم واحد لو سين اللي هو ايجابي في لا بيرسوناليتي ديالك ولا في عليك نتايا كتبين لهم وكتقول لهم بانك انت راك شخص منظم وشخص يعني تستحق الثقه وتستحق انك تعطيوه لديك لا شانس انه ياخذ هذاك لو بوست ويبروفي لكم شنو لي كاباسيتي ديالو ولا شنو هما الامكانيات ديال هذاك الانسان. الوغ كوا دوطخ Bien sûr, قبل ما تجي انت l'entrevue راه il faut vous préparer à l'avance. يعني تقدروا تمشيو للسيت بحال اللي خليت لكم في لي فيديو بريسيدونت ولا في دوطخ وجدوا قراو بزاف لي كيسيون اللي كيتطرحوا في ليكزامان. باردون هادوك لي كيسيون قراوهم وحاولوا ما امكن انك توجدوا لي ريبونس ديالهم. حاولوا تكتبوا لي زانفورماسيون اللي غيهموكم حاولوا تكتبوا كاع الحوايج اللي نتوما شفتوهم انتريسونط وتبغي تبريزونتيهم في هذاك لونترفيو حاول تكتبهم لان سي ان رابيل بور فو سي اون فاسون كوم ان دوبل سي با دوبل كونترول مي ريمايندر ça vous fait comme un rappel de ce que vous avez vu qui vous intéresse.
شاء الله باش تعاودوا ترجعوه في المومون ديال لونترفو. Bien sûr, pendant l'entrevue, utiliser des phrases comme je suis vraiment intéressée par ce poste, m'investir dans cette profession correspond tout à fait à mes objectifs. يعني كتحاول ما يمكن انك au cours de la conversation كتحاول ما يمكن انك توصل واحد الميساج اللي هو راه انا جو سوي تري انتريسي لهاد لو بوست هذا. يعني دان مو دان اوتر بحال هاد لي اكسبرسيون هادو غاردي لي بوزيتيف اون بليس دو سا سي كونستركتيف اي سا مونتر la positivité في la façon de vous exprimer كيفاش كتهضروا. alors allez-y هذا bien sûr les questions ما نساوش les questions اللي كنطرحوا في الاخر هذا aussi le fait de poser au moins 2 questions au max ou bien au maximum 5 questions ça donne une idée à votre employeur ou bien à votre futur employeur de savoir ou bien de dire que cette personne-là ça leur intéresse vraiment le poste. Il est très كيفاش نقولها il est très pas intéressé mais عنده طموح انه ياخذ هذا البوست عنده طموح انه يعرف على لا كومباني عنده هذوك لي كيسيون كتبين للواحد بانه راه تيقلب على لانفورماسيون تيقلب على انه يزيد القدام معكم ولكن الا عطيتوه نتوما لا شانس سي سور اي سيغتان هاد لي بيرسون هادو سي سور كو على فان دو لا جورني هذاك لو بوست كيرجع لهم ما تيمشيش لداك الناس اللي كيكونوا جايين لونترفيو ما عارفينش فاش جايين هذاك لونترفيو شنو موجدين هذاك لونترفيو كاين اللي تيقول لك انا غادي لونترفيو شنو جاتي ما تيهز معاه لا كرايون لا كارطابل لا بلوك نوت لا حتى شي حاجه وسا دي كو alors je suis très intéressée pour travailler dans ce poste. وريني عطيني شي معلومه عطيني شي حاجه اللي غتفيدني معاك ولا اللي غتفيدك معايا في هذا لو بوست هذا شنو جبتي ليا لهذا لو بوست سي با سولمون هذا الهيكل اللي بغيت انا بغيت لي في لو فون ديال الراس ou plus de ça le fait d'avoir noté les choses ça montre que vous êtes organisé ça montre que vous êtes motivé ça montre que vous êtes intéressé jusqu'au point que vous voulez pas oublier aucun point que vous voulez discuter pendant cette entrevue. ماشي تجي نتا يدك خاويه ولا جايب ليك حاجه ما حليتي لا كتاب لا حتى شي حاجه quand même هذيك ce sont des petits points اللي كياخذهم l'employeur en considération. alors ما تعمركم تقولوا انكم intéressés pour le poste parce que la rémunération il est ça m'intéresse ou là parce que le trajet de chez moi à ce poste là il est vraiment très proche ما تعطيوش هاد لي بوين هادو لانهم ça joue négativement dans votre dossier. ما تعطيوش هاد المعلومات هكا كيفاش نقولها لو بوست الوحيد اللي تقدر تعمل فيه ولا تقول فيه بان اكوز لا ريمونيراسيون هما لي كوميرسيو لان pour les commerciaux هما تيلعبوا على la commission ou bien sûr هما plus qu'ils travaillent plus l'employeur il leur donne alors la commission ça devient plus élevé alors ديك الساعات كيقلب لهم القفال عليهم هما اللي خصهم يخلصوا مزيان باش يغارديو ماشي هو اللي تيقلب على فين يربح الفلوس باش يخرج ويخليكم حيت l'employeur ما خصكش تعطيه لامبريسيون بانك تقدر تخليه اكوز الفلوس ولا اكوز يعني عندك دي اسباب خاصه ولا اسباب عائليه ولا اسباب البعد ولا اسباب بحال هاد المسائل هادوك كتاثر على الخدمه بنفسها بيان سور هادشي كلشي غير في لونتروفي مي اون رياليتي كل واحد كيقلب على فين هي مصلحته وفين هي الحاجه اللي تصلح له وفين هي الحاجه اللي تفيدو واللي تيكونوميزي ليه في الوقت في الماتيريال في بزاف د الحوايج مي au moment de l'entrevue on doit être plus que ماشي غيال هذه صراحه انا كنحسبها ماشي غيال ولكن d'une façon ou de l'autre on va dire on va jouer avec les mots pour ne pas montrer à l'employeur qu'on est dans une situation ça se peut que ça va s'améliorer de jour au lendemain alors je vais aller choisir l'option la meilleure pour moi هذه راه سي لا في ولكن في لونترفيو هكا دايره يعني ما خصكش تقول ليه راه كتقال ليه دون فاسون انديريكت ولكن ما عمرك تقولها ديريكت هذا هو الاساس
الوغ بالنسبه لي موتيفاسيون بيان لي زوبسيون ولا كيفاش نقولها لي بوين اللي هما تيبينوا لا موتيفاسيون ديالكم في لونترفيو ملي كنتو تهضروا عليهم، ملي تكون مثلا تهضر على لو سيكتور داكتيفيتي ديال لا كومباني. مثلا لو سيكتور تتقول علاش انت سافو موتيف هاد لو سيكتور، شنو اللي بغيتي فيه وشنو اللي عاجبك فيه، مثلا جو سي با. الوغ بحال هكا المهم تمشيو على الدومين ديالكم. مثلا انا جو سوي كونطابل، انا جادور هاد je veux être avec vous dans une fiduciaire. Alors je veux travailler avec vous parce que ça va m'apprendre à appliquer mes compétences que j'ai appris pendant cette période de temps, et parce que vous êtes une compagnie ça fait longtemps, avec une grande expérience, avec une grande réputation. Ça m'aide à enrichir mon profil. يعني كتهضر على المسائل بحال هكا كتعلق تتليي لي كومبيتونس ديالك مع لو سيكتور داكتيفيتي. ملي كتهضر على لا كومباني بيان سور مثلا ان كومباني اللي هي معروفه واي واحد كيتمنى يخدم فيها، وانت عندك لي كومبيتونس اللي هما غيرشيرشي في هاد لا كومباني هادي، كتلي توجور بيناتهم. علاش انا بغيت هاد لو بوست بالضبط؟ لان مثلا كيدوزو لو سيكل كونطابل يعني في العام، وانا انا مهتمه باش انني نبروفي راسي وعندي دي بروجي وعندي يعني كتحاول ما امكن انك تعطي دي بوين اللي هما اللي ما بين لو بوست و لو بروفيل ديالك. بيان سور هاد لو بوست هذا ça me fait apprendre des nouvelles compétences بحال تل كتعطيهم كتنومي ليهم اشنو هما لي كومبيتونس اللي انت غادي تعلمهم في هاد لو بوست هذا. بيان سور من هنا لقدام مثلا هاد لا كومباني جو فوا كو تو الموند سافونس دودون، باسكو انا غنبدا كومي كونطابل، شويه غادي نولي كونطابل، شويه غادي نولي هذا اكسبير كونطابل. المهم عندك ايفوليسيون في هاد لا كومباني. هاد لو بوست وهاد لا كومباني غيعطيوني لا شونس باش انا، حيت انا شفت الناس اللي خدامين معكم مثلا كما قلت لكم رجعوا لينكدين تما فين كتلقاو. هنا في كندا الصراحه كتلقى كتمشي لا كومباني كتشوف الناس اللي خدامين فيها، ومني كتشوف الناس اللي خدامين فيها كتشوف ليفوليسيون ديالهم، كيبان لك كلشي ليستوريك ديالهم. الوغ من تما انت بنفسك غادي تولي بحالهم وغادي تخدم بحالهم. يعني تما تقدر انت تبروفي راسك وتولي ويعني وتطور في البوست ديالك من يعني تمشي لي بوست لي تمشي الماناجمنت ولا تمشي لشي حاجه اللي هي انت كتطمح ليها. الوغ هذا ما كان بالنسبه ليا. attendez soit si j'ai pas oublié quelque chose. tout est correct. الوغ كنحاول ما يمكن انني نكون ما ننساش لكم شي بوين ولا شي حاجه. المهم هذا بالنسبه لليوم. ان شاء الله نتمنى هاد المعلومات تفيدكم وتكونوا تستفدوا منها يعني وتكونوا تطبقوها، لانه ان شاء الله ربي يسهل على كل واحد. كنتمنى الخير لكل واحد وان شاء الله الله يوفق. يلا ما تنساوش كما قلت لكم، ما تنساوش الجيم والاشتراك، وبيان سور خليو لي كومونتور ديالكم. ما تنساوش بيان سور تبارطاجيو مع احبابكم وصحابكم. وشكرا للتتبع وعلى بروشين ان شاء الله.